إبراهيم الحمدي جاء برضا سعودي طبعا، يعني شوف كيف هذا هو التاريخ. وبعد اللقاءات مع السعوديين أرادوا أنه والله خلاص الإرياني ينتهي ويطلع واحد ونغير واحد ويطلع واحد، ظنوا أن الرجال هذا إن الرجال هذا بسيط وما يمشي لهم الأمور. يعني إبراهيم الحمدي جاء معه مشروع دولة، وخلال أشهر تمكن يعني من تصحيح الكثير من الأوضاع المالية والإدارية وأوضاع الجيش وإعادة مسار الدولة إلى الطريق الصحيح، أو بالأصح يمكن نقول البناء التأسيسي للدولة اليمنية هو بدأ في عهد إبراهيم الحمدي فيما يتعلق بثقافة الدولة، مؤسسات الدولة، الوظيفة العامة، النزاهة، الرقابة والمحاسبة، الجيش، لأنه كان قبل إبراهيم الحمدي كانت مرحلة فوضى، يعني يمكن ما تلاقيش عند وزارة بالمعنى الهيكلي والإداري الصحيح. كل هذا تأسس في عهد الشهيد إبراهيم الحمدي. خلال سنة واحدة أو بعد عدة أشهر بدأ خلافه مع أدوات السعودية، رغم أنه كان صاحب السعودية، يعني ومستحيل أنه كان يطلع رئيس إلا بضوء أخضر سعودي. كان تشكيلة الحكم مع صعود الرئيس إبراهيم الحمدي تيار البعثيين والناصريين ومعك التيار الإسلامي. حاول أن الحكم كان يضم الثلاث القوى، وتحديدا البعثيين كان لهم حضور كبير. إبراهيم الحمدي بعد فترة بدأ يصطدم مع السعوديين طبعا يعملوا إملاءات وشروط على أي رئيس، يعني لا تقولش والله هذا الرئيس هيبة وكذا، يعني يلاقي يمكن أصغر مسؤول سعودي يهين هذا الرئيس. ونتحدث عن بعض المواقف في تلك الفترة. في البداية فرضوا على الرئيس إبراهيم الحمدي أنه يغير محسن العيني، وجاء برئيس وزراء جديد، وإبراهيم الحمدي أيضا اعتمد على استراتيجية الصعود بالقوى الشبابية الجديدة، عبد العزيز عبد الغني، عبد الكريم الإرياني، يعني كل هذه الأسماء ظهرت في أيام إبراهيم الحمدي، حتى على أسماء القيادة العسكرية. استبعد القوى التقليدية، أعلن يوم 27 أبريل 75 يوم الجيش، أطاح ببيت أبو لحوم وجميع القادة العسكريين الذي كانوا تابعة للقوى المشيخية، وقام بتصعيد الضباط الجدد، منهم علي عبد الله صالح كقائد لواء عز، وأحمد فراج، يعني عدة اللي يرجعوا انقلبوا عليه. طبعا في عام 75 بدأ الخلاف مع عبد الله بن حسين الأحمر حول تشكيلة الدولة وحول تشكيلة الدولة والقرارات فيها والتصحيح المالي والإداري، حول عدة ملفات مع عبد الله بن حسين الأحمر. السعودية في البداية كانت مرحلة حياد، لأنه كلهم أصحابها، الحمدي صاحبها وعبد الله بن حسين الأحمر صاحبها. لكن عندما رأت أن الحمدي بالفعل يتجه نحو بناء دولة حقيقية، يتجه نحو إصلاح الوضع، إصلاح شامل وكامل، خطة شاملة في المجال الاقتصادي، في التنمية، في التعليم. يعني الآن المجال لا أستطيع أن أتحدث عن إنجازات إبراهيم الحمدي. الرجال 3 سنوات يمكن أخذ فيها 30 ساعة لو أتكلم عليها، وبعضهم جزء 33 سنة نختصرها في ساعة. إبراهيم الحمدي طبعا في عام 76 بدأ يعيد صياغة الهوية اليمنية وفق حقائق التاريخ والجغرافيا، وهذا المشروع أخذوه بالتشارك مع الرئيس سالم الربيع علي في الجنوب. طبعا أول شيء عمله الحمدي أنه أنهى الخلاف مع الجنوب، ومن هنا بدأت السعودية تتوجس خيفة من هذا الرجل، لأنه دائما كانت الشمال ضد الجنوب، ما فيش أي اتفاق بين الشمال والجنوب. عندما انهى الرئيس إبراهيم الحمدي ملف المناطق الوسطى واستوعب الناس وعم الأمن والاستقرار معظم أرجاء اليمن الشمالي والجنوبي، بدأت الاتفاقيات أيضا مع الجانب الجنوبي في المجالات الاقتصادية، السياسية، الثقافية، التاريخية. بدأ الطموح الخارجي في إعادة يعني صياغة العلاقة اليمنية الخارجية مع جميع الدول الشرقية والغربية. عام 76 بدأ ظهور ملف باب المندب، التدخل الإسرائيلي في باب المندب، محاولة إسرائيل احتلال عدد من الجزر اليمنية. الحمدي لجأ أيضا إلى بناء قوة بحرية، لجأ أيضا المشروع الاستراتيجي مع الرئيس إبراهيم الحمدي يتعلق في باب المندب والدفاعات اليمنية في باب المندب، وكان هناك مشروع عسكري أيضا، الخطة العسكرية لحماية باب المندب، وأيضا تحقيق الوحدة، إعادة تحقيق الوحدة في تلك الفترة. السعودية من عام 77 وتحديدا بعد مؤتمر البحر الأحمر في تعز وتصريحات الحمدي وطموحه، يعني أشياء كثيرة جدا، رأت أن هذا الرجل يشكل خطر عليها وضرورة الإطاحة بإبراهيم الحمدي. بدأوا في البداية بالتهديدات، كانوا يهددوه يعني حتى على مستوى الاتصالات، يا تسوي يا تعمل. طبعا إبراهيم الحمدي كان رجل عاقل ليس بهذه الدرجة، ولم يكن حتى ساذج، يعني البعض يظن أنه كان ساذج، لا، في جميع تصريحاته لم يذكر السعودية صراحة، رغم ما حصل له من قبل السعوديين.
إلا أن الرجل يعني لجأ إلى أنه يسابق التاريخ، واتفق مع سالم الربيع علي أنه يا يسبقونا يقتلونا يا سبقناهم وعملنا الوحدة وفرضنا المشروع الجديد على العالم، لأنه لو تحققت الوحدة خلاص العالم مش حتجي في يده، لأنه كان ضمن خطتهم، وهذا طبعا لم يكشف حتى هذه اللحظة. احنا لقينا وثائق حول هذا الأمر. ضمن الخطة حقهم أنه توحيد عدد من الألوية العسكرية وبسط النفوذ العسكري للدولة الجديدة في صنعاء والحديدة وعدن، لأنه حتى الرئيس كان سالم الربيع علي يواجه تيار داخل الدولة الجنوبية رافض الوحدة، وهذا التيار تابع لمن؟ للاتحاد السوفيتي. وكان في حديث أيضا أن الرئيس سالم الربيع علي متجه للصين، والرئيس إبراهيم الحمدي يعني اتفقوا على تجاوز كل هذه المسارات وفرض الواقع على الداخل والخارج. صالح الهديان الملحق العسكري السعودي في صنعاء، طبعا اسم معروف. بدأوا بالتخطيط للانقلاب على الرئيس إبراهيم الحمدي. كان بداية الإطاحة بالرئيس إبراهيم الحمدي مش القتل، يعني ليس عملية القتل، إنه نطيح بالرجل، يعني نغير نظام الحكم، يا نرغم إنه يبطل الرئاسة وكان الخطة الأولية إنه دفع القبائل إلى اقتحام صنعاء والإطاحة بالحكم الرئيس أو سلطة الرئيس إبراهيم الحمدي والسيطرة على هذه الدولة. بالتالي تم استخدام أول شيء التيار الديني في إشاعة بث الشائعات ضد إبراهيم الحمدي. والله هذا الرجل يسكر، هذا الرجال شيوعي، هذا بيحلق شنبه، يعني شائعات وراها من؟ وراها بريطانيا والسعودية، والناس مش جارين، الناس اليمنيين هكذا. في بعض الأحيان أنه أنت تستخدمك مخابرات دولة أجنبية في ترديد شائعة معينة، وهذه الشائعة وراها هدف سياسي. يعني إبراهيم الحمدي تعرض لحملة قبل اغتياله إنه والله الرجال عشان يثيروا الناس علينا، الناس في اليمن بالطبع محافظين والنزعة الدينية موجودة عند الجميع، وأي واحد يتأثر إذا بحديث عن الجانب الديني أو محاولة أي سلطة سياسية تحاول أن تغير الهوية الدينية للشعب اليمني. طبعا هذا كله كان كلام مجرد شائعات وكذا. الرئيس إبراهيم الحمدي ما نحكم عليه أنه كان رجل نزيه، رجل يعني أصله حتى بالجانب الديني ورجل قاضي يعتبر متدين بهذا الشيء. كان يحمل مشروع، والمشروع هذا كان واضح لجميع الناس، يعني بغض النظر عن الأشياء الخاصة اللي يمكن إحنا ما نعرفها ولا يمكن أن نؤكدها وليست محل حديثنا أصلا. الرجال كان عنده مشروع يهم جميع اليمنيين، وكان يهمه مصلحة اليمنيين حتى فوق مصلحته الشخصية. بدأ عندما فشل استدعى الأمير سلطان المشايخ للسعودية، وخرج أغلب المشايخ وقتها مش بزلط، خرجوا بذهب، يعني ماش بزلط وقتها، ما عاد الزلط، ذهب. بدأت بعض القبائل أن تقصف مطار صنعاء عندما جاء سالم الربيع علي قبل اغتيال الحمدي بعدة أشهر. يعني شوف كيف كانوا يستخدموا اليمنيين حتى لإعاقة بناء مشروع لهم، دولة لهم. والمسار أنا معي كتاب حول تلك الفترة حول اغتيال الحمدي بالتفصيل، يعني بالأيام، يوم كذا وقع كذا وكذا، حيخرج يعني بعد شهر إن شاء الله أو في الذكرى للاغتيال. أختصر لكم الأمور. تم الترتيب لاغتيال الرئيس إبراهيم الحمدي بتلك الطريقة البشعة. اختيار طبعا قاموا باختراق القيادة عن طريق نائب رئيس هيئة الأركان العامة أحمد الغشيم، وقائد لواء تعز علي عبد الله صالح. هؤلاء هم قادة الانقلاب من الطرف اليمني. أما الطرف السعودي فتولاه صالح الهديان اللي هو الملحق العسكري السعودي. اللي فوق صالح الهديان كان شخص اسمه علي بن مسلم، هذا مسؤول الملف اليمني في الديوان الملكي وفي اللجنة الخاصة. علي بن مسلم يتبع مباشرة سلطان بن عبد العزيز. تم اتخاذ القرار من قبل القيادة السعودية وبضوء أخضر أمريكي، يعني عدة أمور في هذا، والمجال يعني الوقت ليس أني أذكر لكم كل التفاصيل.